وهذا القسم من حفل هذه الجائزة تابعنا تكريم خاص للاعب الفرنسي الراحل ريموند كوبا، وكان أول لاعب فرنسي يتوج بجائزة الكرة الذهبية، وكان لاعب سابق لريال مدريد وتوفي هذا العام عن عمر 85 عام. كانت لفتة من قبل هذه المجلة الفرنسية لأحد أساطير هذه اللعبة. طبعا هناك العديد من اللاعبين الفرنسيين فازوا بجائزة الكرة الذهبية في وقت لاحق. بهذه القائمة، قائمة 30 لهذا العام، كان هناك تواجد ل4 لاعبين فرنسيين، وهو العدد الأكبر من جنسية معينة. 4 لاعبين فرنسيين هو العدد الأكبر، ونتحدث عن غريزمان، بنزيما، انغولو كانتي ومبابي. أكيد فرنسا تبحث عن لاعب ربما يمكن أن يفوز بجائزة الكرة الذهبية. صحيح، خاصة أن اللاعبين الفرنسيين يعتبرون تقريبا اللاعبين أو الجنسية الأكثر حضورا على مستوى الدوريات الكبيرة أو ال5 الدوريات الكبيرة، وبالتالي دائما ما نتكلم عن مسألة التكوين الذين صراحة في رأيي الشخصي أعتبر بأن المدرسة الفرنسية فهي أقوى مدرسة في هذا المجال. لكن كما قلت ذكرتي ممكن ريمو كوبا الذي كان من الجيل الذهبي الذي لعب لستاد دورانس الفرنسي في الخمسينيات، وكان إلى جانب جوست فونتين وكذلك ميشيل هيدالغو، ويعني كما لاحظنا في بعض الشهادات الذي كان هو الذي رسم خارطة الطريق كما قال زين الدين زيدان. ثم أتى بعد ذلك العديد من اللاعبين سواء جون بيير بابان أو كذلك ميشيل بلاتيني عفوا، ثم جون بيير بابان، ثم زين الدين زيدان. بعد زين الدين زيدان هناك لاعبين جيدين، لكن أتكلم دائما عن الأداء المنتظم. الأداء المنتظم ليست فقط أن تقوم بموسم جيد ثم بعد ذلك ينزل المستوى كما حدث مع غريزمان، وبالتالي شاهدنا هذا اللاعب كان في البوديوم واحتل المركز الثالث الموسم الماضي، وهو مركز جيد أن تكون. هنا نتحدث عن الجماعية، الفريق أثر عليه، لا تراجع أتلتيكو مدريد بشكل عام بطبيعة الحال، خاصة الفلسفة التي يلعب بها سيموني دائما التحفظ والأسلوب الدفاعي سوف يؤثر بكل تأكيد على لاعبين مثل غريزمان وحتى اللاعبين الذين يلعبون على مستوى الهجوم ويريدون دائما أن يقوموا بالأدوار الهجومية، لأنه يعني لديهم مجال من أجل أنه يبدعون وبالتالي يبينون ويظهرون المهارات التي يتوفرون عليها. وأعتقد كما قلت أعتقد بأنك كذلك على صواب، أثر كذلك في أداء اللاعب غريزمان هذا الموسم، لكن لاعب شاب، لاعب قادر على أنه يتطور في المستقبل القريب، خاصة إذا ما انتقل إلى فريق آخر. خلينا نعود إلى جائزة كريستيانو رونالدو، هذه الجائزة الخامسة لهذا اللاعب، والذي وصفه فلورنتينو بيريز كما كنا نستمع رئيس نادي ريال مدريد بأن هذه الكرة الخامسة هي شرف لنادي ريال مدريد ولمشجعي فريق ريال مدريد كذلك، وصفه بأنه اللاعب الأكثر تكاملا بعد ألفريدو دي ستيفانو. شخصيا لم أشاهد ستيفانو، لكن بكل تأكيد يبقى رمز من رموز اللعبة وكذلك من رموز ريال مدريد. كريستيانو رونالدو أعتقد بأن ما يحققه فصعب، خاصة مع تطور اللعبة، وأصبحت دائما يعني على المستوى التكتيكي، وبالتالي هناك تكون دائما مراقبة وصعوبة في اختراق الدفاع، وتسجيل هذا الكم الهائل من الأهداف صراحة يعود بكل أساس إلى موهبة هذا اللاعب، وأنه قادر على أنه يسجل أهداف كثيرة وغزيرة، وبالتالي أصبح الهداف التاريخي لهذا الفريق، وحطم كذلك حتى العديد من الأرقام لدي ستيفانو بالنسبة لريال مدريد. وكذلك أعتقد بأن الفوز بالكرة الذهبية بالنسبة لكريستيانو هذا يمنح شرف لريال مدريد. ريال مدريد حاليا أعتقد بأنه يحتل المركز الثاني خلف برشلونة ب11 مرة بهذا اللقب، وهو جد مهم، لأنه لا ننسى كذلك ممكن أن تستعمل يعني هذه المسألة في جذب اللاعبين الموهوبين على المستوى العالمي، وبالتالي دائما ما تريد أن تقنع لاعب من أجل التوقيع لريال مدريد، سوف يعني على مستوى الخطاب للاعب سوف يتم إقناعه من خلال أنه إذا لعب مع ريال مدريد يكون له فرصة أوفر من أجل الظفر بالكرة الذهبية، وهذا الشرف الكبير الذي يحظى به رؤساء الأندية وكذلك يحظى به فلورنتينو بيريز.
يعني تقريبا أن يفوز تقريبا 4 كرات ذهبية مع ريال مدريد. هذا شيء جيد سواء كان بالنسبة للاعب أو بالنسبة لريال مدريد. المستوى المتراجع نوعا ما للاعب كريستيانو رونالدو على الصعيد المحلي، هذا بداية هذا الموسم، لأنه ما زلنا بعام 2017 لم يؤثر على حظوظ كريستيانو رونالدو بالتتويج بهذه الجائزة، ولأنه ربما نوعا ما سنعود للحديث عن كريستيانو رونالدو، لأنه سنعود مشاهدينا لمتابعة هذه ما زالت صور طبعا يعيدوها، لم يستكمل هذا الحفل. على كل نعود للحديث عن كريستيانو رونالدو. نتابع وجهين لكريستيانو رونالدو ربما هذا الموسم، وجه على صعيد الدوري المحلي ووجه على صعيد الدوري أبطال أوروبا، لكن ذلك لم يؤثر على فوز كريستيانو رونالدو بهذه الجائزة تحديدا على مستوى الليغا. وأعتقد بأن ما يتم تحقيقه في نهاية موسم ما قبل يعني الموسم الذي يتم فيه الإعلان عن الجائزة يكون أخذه بعين الاعتبار بشكل كبير. وأعتقد بأن ميسي مع نهاية الموسم الماضي حقق دوري الأبطال وحقق الدوري المحلي، ثم في بداية الموسم حقق كأس السوبر، وبالتالي هذا شفع له أن يكون يعني في باب مفتوح من أن يفوز بهذه الجائزة. وشيء طبيعي أن يعاني أي لاعب من تراجع مستواه، لأن لكل لاعب فترات فراغ، لكن كذلك هذا ليس فقط له للاعب وحده، كذلك للفريق الذي يعاني في الأسابيع الأخيرة. وأعتقد بأن هذا يؤثر سلبا على كريستيانو رونالدو، لكن كريستيانو رونالدو بكل تأكيد خاصة مع تغير مركزه، لأن شفنا كان يلعب دائما على مستوى الأطراف خاصة الجهة اليسرى، في ممكن الموسم الماضي وبداية هذا الموسم يلعب تقريبا كقلب هجوم، وبالتالي هذا شيء طبيعي مع تقدم اللاعب في السن، لا يمكن دائما أن يقوم بنفس الأدوار خاصة على المستوى البدني كما كان يقوم به لما كان شابا. وبالتالي كريستيانو رونالدو لا زال دائما رغم ذلك لا زال قادرا على العطاء وعلى تسجيل الأهداف. توقيت الجائزة بهذا الوقت بالنسبة لكريستيانو رونالدو وهذه الكرة الخامسة بالنسبة له، كيف ممكن أن تؤثر عليه على مستوى الأداء؟ على مستوى الأداء، المستوى. وشخصيا أعتقد بأن هذا اللاعب ممكن نتكلم عن أي شيء إلا على التشبع، لأن كل ما فاز بجائزة وببطولة يعني تفتح الشهية مرة أخرى لكي يظفر بجائزة أخرى وبلقب آخر. وكما قال حتى في تقريره وفي الحفل الذي شاهدناه، فهو يريد أن يقدم الأفضل ما يعني إذا ما زال قادرا على ذلك. لكن دائما اللاعب الذي تكون له حياة صحية كما نتكلم قادر دائما أن يكون الأداء، حتى لو يعني كان هناك نزول على مستوى الأداء سوف لن يكون نزول كبير، وبالتالي قادر على أنه يأتي كما قلت بالأداء المتميز وكذلك تسجيل الأهداف بالنسبة لفريقه فريق ريال مدريد. طبعا هذه مشاهد لكريستيانو رونالدو طبعا لأنه في بعض الأسئلة ستسأل وستطرح على كريستيانو رونالدو بعد فوزه بهذه الجائزة مع جينولا، سنتحول مباشرة للاستماع إليها. هنا كانت بداية الحفل. هذا أنت؟ لم أرى ذلك. نعم، أنت لم ترى هذه الصور بعد. واو هذا يبدو رائعا. نعم، تقديم جيد. جيد جدا. 5 كرات. نعم، جميل جدا. ما هو الإحساس إذن أن تكون بهذا العلو ب5 كرات ذهبية؟ إنه شرف كبير في الحقيقة. أنا لم أتوقع
أن أحصل على كرة واحدة، فتخيل 5. أنت لم تتوقع ذلك؟ كلا، دائما ما نحلم عندما نكون صغارا، لكن عندما تدرك أن الأمر صعب جدا أن تفوز بالكرة الذهبية فتحقيقها رائع. وعندما فزت بواحدة قلت لنفسي حسنا الثانية ممكنة ربما، فعملت جاهدا ومع التفاني في العمل وإلى ما غير ذلك، والفوز بالألقاب المهمة واللحظات المهمة تساعد كثيرا، وهذا ما فعلت. فزت بألقاب مهمة مع النادية ومع المنتخب كذلك، وهذا ساعدني. متى بدأت في التفكير عن ذلك حقيقيا؟ يعني عندما كبرت كلاعب كرة قدم أنت كنت تبني نفسك على الصعيد الجسدي وعلى صعيد المهارة كذلك، ولكن متى بدأت تدرك بأنك قد تكون فعلا لاعبا فريدا من نوعه؟ هل عرفت ذلك منذ البداية؟ أنا أدركت ذلك منذ البداية، منذ 14 أو 16 من العمر تقريبا، أنني كنت مختلفا عن الصغار الآخرين. كنت أفعل أشياء مختلفة عنهم، لكن عندما أدركت بأنني جيد بما فيه الكفاية كان ذلك في مانشستر يونايتد بصراحة. عندما بدأت اللعب إلى جانب أفضل اللاعبين مثل رايان جيجز، روي كين، ريو فرديناند، فان نيستلروي، وعندها بدأت أرى الأشياء بشكل مختلف. قلت لنفسي حسنا لدي مهارة يمكن أن تساعدني كثيرا وتعطيني كرة ذهبية في يوم ما، وهذا ما بدأت أحس به عندما لعبت في السنة الأولى هناك في مانشستر يونايتد ثم السنة الثانية. قلت لنفسي سأتفانى إلى العمل كي أفوز بكرة ذهبية في يوم ما. كيف كان سير أليكس فيرغسون معك في تلك الفترة؟ كان رائعا، كان كوالد بمثابة في عالم كرة القدم. علمني الكثير من الأشياء، علمني كيف أكون محترفا، كيف أتفانى في العمل، في التدريبات خاصة، اتخاذ القرارات أيضا، حيث لم أكن أعرف كيف أفعل ذلك سابقا. كنت لاعبا أحب المهارات، وعندما كان ما يجب أن أمرر لم أمرر، بل كنت أفضل المراوغة. نعم، اتخاذ القرارات على أرضية الميدان هو ساعدني في ذلك كثيرا، وكان صعب المراس معي بالتأكيد. هل كان صعبا جدا؟ ليس كثيرا، ولكن كان قاسيا عندما يجب. لكن إلى جانب ذلك كان روي كين قاسيا جدا معي، فرديناند، فان نيستلروي، لأنك كنت أنت خلال التدريبات تفعل أشياء كثيرة. نعم، أنا كنت أحب المراوغة كثيرا ولا أمرر الكرة، وهم لا يحبون ذلك، وهم على حق. نعم، العقلية الإنجليزية مختلفة تماما، ولكن أنا سعيد بكل ما تعلمته، وأنا سعيد أنهم ساعدوني. هذا ما كونني اليوم، ويجب أن أقول شكرا لهم جميعا ولكل زملائي السابقين في مانشستر يونايتد وسير أليكس فيرغسون. نيكولا مع ليونيل ميسي، هل يساعد كذلك أن تبدأ الموسم مدركا بأنك تريد أن تبلغ أعلى المستويات في كرة القدم، أن يكون هناك شخص مثله إلى جانبك يصارع من أجل نفس الألقاب بالنسبة لليونيل ميسي؟ هل هذا يلهمك؟ نعم بالتأكيد. أنا لا أفكر في ذلك تحديدا، ولكن على سبيل المثال ربما في ضميري الباطني أفكر في ذلك. هذا ربما يلهمنا الاثنان. أنا فعلا أحب التحدي، ولكن إلهامي الأول هو نفسي، هو شخصي. أنا أصارع نفسي أولا قبل أن أصارع أي شيء آخر. ولكن دائما ما يكون من الجيد أن يكون هناك صراع إيجابي بين اللاعبين، بين أندية أخرى. أنت دائما ما تريد أن تكون الأفضل وتفوز بالألقاب، تريد أن تفوز بدور الأبطال وبالكؤوس وإلى ما غير ذلك، ويجب أن تكون الأفضل وأن تفوز على غيرك. وربما يكون هذا إلهاما كما قلت. أنا كما قلت سابقا لا يزال الإلهام موجودا الآن، حتى الآن. نعم حتى الآن عندما أستيقظ في الصباح أنا أحب الذهاب إلى التدريب وأحب لعب المباريات. هذا أفضل شيء بالتأكيد. ولكن كما تعرف بالتأكيد وأنت لاعب كرة قدم رائع ومعروف وأنت تعرف هذا جيدا، الأشياء تتغير بسرعة كبيرة جدا. في يوم ما تكون لديك الإلهام، وفي يوم موال قد يتغير كل شيء وتقول حسنا أنا لا أريد أن أواصل في كرة القدم. حسنا، ما الذي قد يجعلك تغير رأيك ربما في يوم ما، أو يغير أهدافك في حياتك؟ ما الذي قد يجعلك تستيقظ يوما ما وتقول أنا لست ملهما بعد الآن؟ هذا سيحصل. أنا لست أجهز لهذا حتى الآن، ولا أريد أن يحصل ذلك لي الآن، لكن دون أدنى شك في يوم ما هذا سيحصل. لذلك
أنا لا أفكر كثيرا في هذا الموضوع الآن لأنني أتمتع حتى الآن. أنا أتمتع بهذه اللحظة وبكل ما أعيشه الآن، ولدي الإلهام ولدي الرغبة ولدي القوة كذلك، لذا سنرى ما يحمله لنا المستقبل. لديك عائلة جميلة جدا و4 صغار. أنت قلت تريد أن تحصل على 7 أبناء و7 كرات ذهبية. هل يمكن أن تنام في الليل مع كل هؤلاء الصغار؟ نعم، أنا أنام بشكل جيد. لدي فريق عمل كامل في منزلي ويساعدونني على كل شيء. هم يهتمون بكل شيء، ليس كل شيء، يساعدونني لأنني أستيقظ في الصباح وأذهب إلى التدريبات، وأنا أحاول أن أساعد بالتأكيد وهم يجب أن يساعدوني كذلك. لذا بالتأكيد خطيبتي تساعدني كثيرا وكل من يهتم بالصغار كذلك. لدي فريق حولي رائع جدا وكل شيء مسيطر عليه. كم من الوقت تقريبا يوميا تقضي مع صغارك؟ هل تساعدهم على حل الواجبات المدرسية؟ أنا ربما لست موجودا دائما، لكن الأوقات التي أكون فيها موجودا تكون مهمة. لذلك أنا لدي شيئان مهمان جدا وأحاول أن أتمتع بهما، الوقت والصغار. لذلك أحاول أن أتمتع بذلك وأنا أعطي أي شيء لصغاري، ولكن لدي حياتي الخاصة كذلك. لدي التدريبات، لدي كذلك الكثير من عروض الرعاية كذلك، ولكن لدي الوقت لعائلتي دائما. الوقت مهم جدا معهم. رأينا كريستيانو رونالدو جونيور ابنك، لديه بعض الأهداف الجميلة هنا. هذا هدف جميل. نعم. هل ترى القليل من شخصيتك فيه؟ نعم بكل صراحة نعم. هل هو جيد إلى هذه الدرجة؟ ليس لأنه ابني، أنا لا أقول هذا لأنه ابني. انظر إنه يقف مثلك حتى عند تسديد المخالفات. أنا قلت سابقا في الحقيقة كل شيء سيعتمد على رغبته هو، لأنني أرى الكثير من الأشياء الفريدة من نوعها في ابني في الحقيقة، وأنا لا أريد أن أقول هذا أمامه لأنه سيقول لي سأصبح أفضل منك. هو يقول ذلك، نعم يقول ذلك لي كثيرا. لديه شخصية قوية جدا في الحقيقة. هو يعيش في عالم مختلف عنا تقريبا. هو صغير في السن، لذلك ربما لا يدرك مدى تعقيد الأمور وصعوبتها، لأن اسمه كريستيانو رونالدو جونيور، ابن كريستيانو رونالدو. لذلك أي مكان سيذهب ليلعب فيه سيكون هناك تطلعات ومقارنات بك، أليس كذلك؟ وهذه ربما المشكلة عندما يكون لديك أبناء وأحدهم يلعب كرة القدم. أظن أن هذا سيكون الجزء الأصعب. إذا ما تمكن من تخطي ذلك فسيصبح ما يريده بالتأكيد، وأتمنى أن يكون هو كريستيانو رونالدو المستقبل. هذا سيكون رائعا. نعم رائع بالتأكيد، أتمنى ذلك. هل تعتقد أنه يستطيع الفوز ب5 كرات ذهبية؟ لا أعرف. أنا أقول له دائما، هو يقول سوف أفوز بكرة ذهبية وهو يتمنى ذلك. قلت له 5 هل تستطيع؟ هو قال نعم أستطيع، لكنه طفل. أنا لا أضغط عليه بالمرة، إنه طفل صغير فليعش طفولته بكل حرية. لكن سأكون فخورا يوما ما إذا ما كان لاعب كرة قدم ناجح وفاز بكرة ذهبية. هذا شيء رائع وأتمناه. سنرى. إذن العائلة مهمة جدا لك بالتأكيد. هل هي التي تقدم التوازن بين كل شيء تعيشه؟ العودة إلى المنزل ووجود خطيبتك ووالدتك وأبنائك والاستقرار. نعم أعتقد بأن الاستقرار مهم جدا، أن تكون العائلة من حولك. وأنا لدي عائلة رائعة وأبناء رائعين فعلا، وكذلك أصدقاء. الأصدقاء مهمون جدا، أنا لا أنساهم أبدا. الأصدقاء الذين يكونون حولي دائما، أصدقاء الطفولة الذين يحيطون بي، وهذا ما يمدني بقوتي في الحقيقة، لأنني شخص فخور وشخص محظوظ كذلك أن يكون هناك كل هؤلاء الأشخاص من حولي، العائلة والأصدقاء، وهذا شيء ممتاز. نراك هنا كريستيانو رونالدو مع ابنك، إنه فخور جدا بأبيه أليس كذلك؟ هو سعيد جدا بالتواجد إلى جانبك دائما، وأنت تملك عائلة رائعة وأنت محق. العائلة مهمة عندما تمارس هذه الرياضة. لدينا صورة أخرى هنا أريد أن أريها لك. فقط حدثنا قليلا عن مستقبلك. هل تتذكر هذا؟ هذه الصورة كانت في ستاد دو فرانس، ملعب فرنسا، إلى جانب مدرب منتخب البرتغال. كنتم قد فزتم ببطولة أوروبا، وبالتأكيد أنت لسوء الحظ غادرت أرضية الميدان بسبب الإصابة عند بداية المباراة تقريبا، وأنت كنت تساند زملائك من دكة الاحتياط. عندما ترى نفسك في المستقبل، هل ترى نفسك مدربا مثل زين الدين زيدان؟ إذا ما سألتني هذا السؤال اليوم فسأقول لا أرى نفسي كمدرب في المستقبل، لكن الكثير من الأشياء تتغير. ربما إذا ما طرح عليك سؤال هل ستفعل هذا أو ذاك تقول لا الآن، وبعدها
تقول العكس. لذلك نعم تحديدا أنا أقول الأشياء تتغير. ربما يكون هناك شيء ما في ذهنك يقول لنفسه ربما كلا كلا ليس الآن أنا لا أفكر في ذلك. لدي العديد من المشاريع للمستقبل بصراحة عندما أنهي مسيرتي الكروية، لكن الآن أنا أحاول أن أتمتع بكرة القدم فقط، وفي المستقبل أريد أن أجرب أشياء جديدة، لكن التدريب ليس الآن. سنكتفي مشاهدينا بهذا القدر من هذه المقابلة مع النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو نجم فريق ريال مدريد مع دافيد جينولا بعد تتويجه بجائزة الكرة الذهبية للمرة الخامسة. تحدث عن العديد من الأمور، لكن بشكل سريع جائزة خامسة بالنسبة لكريستيانو رونالدو قد لا تكون